غنخلي لكم دابا واحد الفيديو ديال واحد الدري من الحوز. الصراحة ملي غتشوفوه غادي تحسوا بالفرحة، الفخر. المهم انا عجبني الفيديو وحسيت بالفرحة، بالفخر. دري ما شاء الله عليه. خليكم مع الفيديو غادي تفهمونا علاش كندوي. السلام عليكم الاخوان. اليوم قديت واحد الجهاز للناس، الاشخاص اللي ما كيشوفوش، وفيه واحد الحساس نتاع ال ultrasonique وبرمجته من ال Arduino، وكاين واحد ال vibron كيصدر شي هزات. كما كتشوفوا دابا الا قربت الكاميرا كيبقى كي خدام داك ال vibron. وكاينه هنا واحد البوله حتى هي غير باش تعرفوا واش مخدامه مع ال vibron. دابا الا كاين شي حاجة في القدام، كما كتشوفوا دابا الكاميرا كيعطيني ال vibron واحد الصوت والاهتزاز. كنظن دابا فهمتوني علاش كندوي. كاين اللي غيجي دابا غادي يطلع يقول لي لا راه باش يبروغرامي واحد ال Arduino راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة، راه غيقلب غير في يوتيوب، غيقلب غير. ولكن كتجي تشوف الظروف اللي هو فيها، الظروف اللي راهم عايشين فيها، فهمتيني؟ ما شاء الله عليه والله ييسر ليه. تهلاو.